صاحبك رجال اعمى وعنده دكان، وتجي له واحدة في الحارة دائما تشتري من عنده، اديني شاي اديني سكر اديني مدري حلاوة طحنية، شغل هنا المهم الرجال صاحب الدكان الأعمى ده زي اللي مال قلبه من صوته من حسه مال قلبه. الإنسان ضعيف. وجاء واحد أقبل عليه واحد من أصحابه وسلم عليه وجلس عنده وقال له يا فلان أنا شفت لي واحدة، اللي يتكلم مو الأعمى الثاني ده اللي جاء، قال له شفت لي واحدة يا شيخ زي القمر وأنا حبيتها خلاص. قام قال له الأعمى قال له والله معلومك، قال له والله انت مدام شفت والله معلوم، قال له انا ما اشوف واحدة من صوتها حبيتها وخبلتني جرجرتني يا رجل. قام قال الاعمى صاحبه قال له مالو طلعتك اسرع من القلب، طلعت خلاص انتهت الليلة. قال له ملوم منه عشق ما شاف. يقول صاحبه يقول له ملومك ملوم منه عشق ما شاف، قلبي عشق حي ما شافه، ما غير حسه علي طاف وما شافت العين وصاف. يا دي الله قبع امه، هو في دكان سووا كده، لو عندهم مول